أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأنا تؤفكون. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. ذلك تقدير العزيز العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم بارك الله في عمرك.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا لقوم ما شاء الله بارك الله في عمرك بصوتك ما شاء الله. وهو الذي واحدة